السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتنا. موضوع اليوم إن شاء الله من بين الأشياء أو من أكثر الأشياء التي تسبب الوفاة لطيورنا في فصل الصيف. فكما تعرفون يا إخواني على أنه في فصل الصيف ينشط كثيرا هذا الحيوان والذي يسمى بالوزغ أو ما يسمى بأبو بريس. فهو يعد بالدرجة الأولى خطر على الإنسان نظرا للأمراض التي يمكن أن ينقلها له نتيجة المرور على الأغذية والأطعمة. كذلك هو خطر حتى على صحة الطيور. كيف ذلك؟ فعندما يدخل الوزغ للبيت ويتجه ناحية أقفاص الطيور ممكن أنه يشرب من مشربية الطائر. فبالتالي عندما سيستيقظ الطائر في الصباح الباكر ويشرب من الماء حتما سيكون مصيره الموت. لماذا؟ لأن الوزغ قام بنقل السموم والبكتيريا والأمراض في المشربية مشربية مخصصة للطائر. كذلك بالنسبة للمربين الذين يتركون بعض الأطعمة تبيت في أقفاص الطيور كالباطي أو البيض المسلوق أو الفواكه كالتفاح وغيرها فهذا أيضا غير جيد لصحة طيورك. فبمجرد أن يتناول منها البرص أو الوزغ تصبح سامة على صحة طيورك. فبالتالي إذا أكل منها الطائر لديه احتمال كبير على أنه سيصاب بالأمراض وممكن حتى أنه يموت. فأول إجراء أخي الكريم تقوم به وهو أنك حاول ألا تترك الأطعمة المكشوفة كالبيض المسلوق أو الخضروات أو الفواكه أو الباطي. حاول تتجنب دائما أن تجعلها تبيت في الأقفاص. ثاني شيء أخي الكريم، وحاول أنك عندما تستيقظ في الصباح أول شيء تقوم به وهو أنك تقوم بتنظيف مشربية الطائر جيدا وإعادة ملئها بالماء. بالنسبة لطريقة محاربة الوزغ خاصة في فصل الصيف، حاول أنك دائما تكون حريص على وضع قشور البيض. إذا كان لديك قشور للبيض حاول تضعها في النوافذ التي يدخل منها أبو برص، خاصة نافذة غرفة الطيور. لماذا؟ لأنه يخاف من قشور البيض، لأنه يظن على أن هناك تعابين ستقوم بافتراسه فبالتالي لا يقترب. من بين الحلول أيضا أخي الكريم التي يمكن اعتمادها لطرد البرص وهو الشيح، بحيث أن البرص أو الوزغ يكره رائحة الشيح. فبالتالي تأخذ كمية من الشيح تقوم بتبليلها بالماء وتضعها في كما نقول في غشاء يكون شفاف، في غشاء أو في كيس يكون شفاف، وتعلقها في نوافذ الغرفة الخاصة بتربية طيورك. وهكذا إن شاء الله ستعمل على محاربة الوزغ. هناك أيضا العديد من الطرق كاستعمال مصيدة الفئران، ذلك بوضع القليل من الأكل فيها ووضعها في نافذة غرفة تربية الطيور. كانت هذه بعض الحلول، وأتمنى أن تأخذ حذرك أخي الكريم خاصة في فصل الصيف لأنه يكثر كثيرا وينشط كثيرا. أتمنى أن موضوع اليوم يكون مفيد. إذا أعجبك الموضوع لا تنسى الاشتراك في القناة ودعمي بزر لايك، وقم بنشر المقطع حتى يستفيد غيرك. دمتم في رعاية الله وحفظه.